مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم رح نعمل مع بعض الباونتي كيك أو كيك طبقات الشوكولا وجوز الهند. كيك رائع والوصفة سهلة كتير ومكوناتها بسيطة، لازم تجربوه. إذا عجبكن الفيديو اعملوا لايك، وإذا بعدكن مش مشتركين بالقناة يلا كبسوا زر الاشتراك ورنوا الجرس لتوصلكن كل الوصفات الجديدة. يلا نبلش. الخطوة الأولى رح منحضر كريمة جوز الهند. نحن بحاجة ل3/4 الكباية من السكر، بزيد عليهم 4 ملاعق كبار من الكورن فلاور وبحركن تما يبقى عندي تكتلات. برجع بزيد 3 كبايات من الحليب السائل وبحرك كل شي على البارد لحتى يدوبوا مزبوط. برجع بنقل الخليط على نار وسط وبستمر بالتحريك لحتى يشتد القوام ويصير كريمي. بشيل الخليط عن النار، بزيد معلقة صغيرة من الفانيلا، 3/4 الكباية من برش جوز الهند، وبحرك كتير منيح تينخلطوا مع بعض. كريمة كتير طيبة ومكوناتها بسيطة. إذا عجبكن الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك. بغطي الكريمة بورق نايلون حتى ما ينشف وجهها وبتركها لحتى تبرد. بهالوقت خلينا نبلش بالكيك. بخفق 4 بيضات على سرعة متوسطة وبزيد تدريجيا 1.5 كوباية من السكر وبستمر بالخفق. بضل بخفق لحتى يدوب السكر ويفتح لون الخليط. بس يصير عندي هيدا اللون الميل على بياض، بزيد نص كوباية من الزيت النباتي أو زيت الزيتون ونص كوباية من الحليب السائل. بنخفق كل السوائل مع بعض لمدة شي نص دقيقة وبنرجع مننزل المكونات الجافة. بدنا 1.5 كوباية من الطحين و3 ملاعق كبار من بودرة الكاكاو. منضيفهم تدريجيا على 3 مراحل، وكل مرة بخفق شوي بس لحتى يختفي الطحين. وبذكركن انه كل المكونات مكتوبة بصندوق الوصف تحت الفيديو. اخر شي بزيد ملعقتين صغار من البيكنج باودر، بخفق شوي وبرجع بزيد معلقة صغيرة من الخل الأبيض. ما بدنا نخفق كتير. أول ما تختفي المكونات الجافة بوقف الخفق وبنتقل على الشغل بالسباتول. بقلب شوي بالسباتول بس لحتى اتأكد انه ما عندي طحين بكعب الجات. مثل ما شايفين قوام الكيك رخو، هيدا هو القوام اللي بدي اياه. هيدا الكيك عن جد رائع. طريقة خبزه وحشوه بالكريمة مميزة. منصب نص كمية الخليط بقالب الخبز والنص التاني منحطه على جنب. منشوف بعد شوي شو رح نعمل فيه. منشيل فقاعات الهواء من الكيك وبحطه بفرن على حرارة 180 درجة لمدة 20 دقيقة بس. بهالوقت بجيب الكريمة من بعد ما بردت وبخفقها شوي بالمضرب اليدوي. وهيدا الكيك من بعد 20 دقيقة صار جاهز. شلته من الفرن. دايما تأكدوا بواسطة عود خشب قبل ما تشيلوا الكيك من الفرن. باخد نص كمية الكريمة اللي حضرناها، بحطها بوسط القالب وبمدها وبتركها بعيدة عن الأطراف. طريقة مميزة لنحشي الكيك بالكريمة من دون ما نقصه، هيك بيطلع عنا قالب محشي جاهز. صار وقت استعمل النص التاني من خليط الكيك. مثل ما شايفين بصبه من الداير على الأطراف وبرجع على الوسط لحد ما يتغطى الوجه كليا. يلا اعملوا لايك إذا عجبتكم وصفة كيك الشوكولا بجوز الهند، وتذكروا تشتركوا بالقناة. بحبكن كتير. ومرة تانية برجع بخبز الكيك بالفرن
على الرف الوسطاني على حرارة 180 درجة لمدة 20 دقيقة بس. وهيدا الكيك من بعد ما برد، ليكو شكله عن جد بشهي. باخد النص التاني من الكريمة الباقية، بمدها على وجه قالب الجاتو، وبترك شوي بحطن ببايبنج باج، بزين فيهم داير القالب. أطيب باونتي كيك صار جاهز، فينا نبرده شي ساعة ومنرجع منقدمه مع صوص شوكولا. ألف صحتين، بحبكن كتير، بشوفكن بالفيديو المقبل.